معكم الإخوان والأخوات، أتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غنكملو في البروجي جيستيون كوميرسيال. دونك غندوزو البارتي ديال دوفي. دونك غنبداو اول حاجه نصايبو لو سو فورمولير ديال ديتاي دوفي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. دونك هما نفس الموديل تقريبا بحال الموديل ديال ديتاي دو بون كوموند او ديتاي دو بون ليفريزون او لا ديتاي دو فاكتور. ناخذ الموديل ديال ديتاي دو بون كوموند باغ اكزومبل. اخر موديل اللي خدمنا به هو اللي ناخذ منه لا كونسيبسيون نعطيوها لهاد ديتاي دوفي. على بركة الله غنبداو العملية. اول حاجه غادي نمشي لا باز دوني ديالي. دونك غادي نكريي اون روكيت basée sur la table détail de vie. D'accord, je clique sur créer, création de requête. Donc un petit création de requête. Donc la table اللي غنختار هي détail de vie. double clic باش كنانسيريها زائد la table article لأن pour récupérer la désignation et le prix unitaire et la le taux de TVA. Donc on clique deux fois sur la table des articles. Voilà qui joue les tables déjà فيهم relation. Donc le premier champ اللي غنختار هو ID de vie غنجلسي هنا. champ الثاني من la table détail de vie هو ID art. من بعد غنمشي لا table article غادي نزيد لو champ désignation et من غنرجع للديتاي دو في غنختار كونتيتي بري يونيتير كليكي فيه دو فوا تا دوبل كليك حتى هي كتانسيري ان شون. نزيد عاوتاني لو شون طو دي تي في كليكي فيه دو فوا. فوالا غادي نسجل دابا لا روكيت ديالي. جو كليك سور انغيستري. دونك غنعطيها الاسم ار تيري ديتاي كلشي ماجيسكول تيري de vie. Je clique sur OK. Voilà, la table هي تكريات. دابا غنبدا بلي كالكول. بالنسبه للديتاي علاش كنديرو باش كنكالكولي لي مونطون اور تاكس و تي في و تي تي سي. غنجي الشون خاوي حدا طو تي في غنكليكي فيه كليكي باليمين عاوتاني كليكي sur créer. دونك كتخرج لي فوي جينيراتور ديكسبرسيون. اذا غنعطي الاسم ديال لو شون. اول حاجه غنعطي ام اش تي كتبها ابريجي دو بوين اسباس. اذا المونطون اور تاكس كيساوي الكميه مضروبه في البري. مي قبل ما ندير العمليه كندير لا فونكسيون روند بوغ اروندير لو ريزولتا دو كالكول، يعني باش ناروندير الرقم باش يتماجورا وشحال غتكون البريسيزيون ديال ديسيمال تدقيق ديال عدد الارقام بعد الفاصله هو جوج. اذا كيساوي لا كونتيتي اما نختارها هنا بدوبل كليك اولا كنكتب الحرف الاول كيو كطلع ليا كونتيتي كنكليكي عليها من بعد جوج مرات فوا لو بري يونيتير سي بي يو. دونك هو طلع. مي غنجي قبل من الكونتيتي غنحط كورسور وغادي ندير لا فونكسيون روند. دونك جو مي لا فونكسيون روند هي خرجت. دونك كنختارها روند غادي يطبقها على هاد العمليه كونتيتي دو في فوا بي يو دو في، يعني اروندي هاد العمليه هادي كونتيتي دو في مضروبه في البري يونيتير. هذا هو النمبر يعني الرقم. بعد غنمشي لا فان ندير بوين فيرغول باش نزيد لا بريسيزيون. اذا لا بريسيزيون هي جوج ارقام بعد الفاصله وكنسد القوس. جو كليك سور اوكي اي جونغيستر باش كيتسجل هذا الريزولتا. غادي نجي لهنا الكولون جديده عاوتاني غنكليكي باليمين كريي. دونك هذا غنسميه نفس الاسم ام بحال ليش لي زيكزامبل اللي صايبنا من قبل ام تي في دو بوين. دونك سي لو ام اور تاكس مضروبه في طو تي في. دونك طو تي في هو كيطلع ليا. قبل من ام اور تاكس نحط كورسور نزيد لا فونكسيون روند كنختارها. من بعد نحط كورسور في لافان وندير بوين فيرغول جوج باش ندير لا بريسيزيون جوج ارقام بعد الفاصله. جو كليك سور اوكي. بعد ندير انغيستري. دونك بقى ليا اخر كولون هي الام تي تي سي. دونك جو كليك بار البوطون دروا كريي. نعطيه الاسم هو ام
TTC 2 points espace يمكن نسبق لا فونكسيون روند ديال الاولى نكتب روند فوالا نختارها دونك النمبر هنا هو الريزولtat de calcul c'est la quantité fois le prix qui est 2 fois sur la quantité مضروبة في ال PU de V كليكي جوج مرات عليه ندير عاوتاني بوان فيرغول باش نكمل لا فونكسيون روند لا بريسيزيون هنا هي جوج ارقام بعد فاصله وكنسد القوس جو كليك سور اوكي اي جونغيستر من غندير اكزيكوتي كليكي سور اكزيكوتي غيخرج ليا النتيجه ها هو الريزولtat de calcul ما فيهمش حتى شي فورما يمكن نديرها هنا ولا نخليها غير في الفورمولير ماشي مشكل الا كنت غنكسبورتي هادشي هذا من الاحسن نديرو له الفورما في من لا روكيت بيتيتر هاد الفيو هادي يعني هاد النتيجه ديال لا روكيت نبغي نكسبورتيها لاكسل او لا شي لوجيسيال اخر خصني نغاردي لا ميز ان فورم اذا جو كليك سور افيشاج مود كرياسيون دونك غادي نبدا اول حاجه هي غادي نبدل لوردر ديال الشون يعني الترتيب ايدي دو في غادي نردها لو تري ديالها ديكرواسون باش يبقى يتبان ليا ديما اخر دو في اخر رقم هو الفوق وغادي نبدل الفورما ديال هاد لي 3 شون je clique sur le MHT je mets j'appuie sur la touche F4 يعني كنتكي على لا توش F4 كتخرج ليا فاي بروبريتي كنمشي الفورما كنختار ستاندار كندير F4 باش كنسد لا فاي دو بروبريتي عاوتاني نفس بالنسبه للام تي في نحط كيرسور ندير F4 نمشي الفورما ونختار ستاندار F4 بقى ليا اخر شون هو MT TTC F4 نمشي عاوتاني الفورما je clique sur standard et je ferme pardon دابا غادي نسجل وغنمشي نكليكي على اكزيكوتي كتلاحظوا الفورما هي تغيرات عطاني الفورما ستاندار سي بيان دابا انا صايبت لا روكيت وحتى لوردر هو تبدل لوردر عطاني اخر رقم هو الفوق دونك 109 هنا الترقيم تعمدت نبدا بالترقيم ماشي مختلف على لي طاب الاخرين كنبدا بواحد هنا بديت برقم 100 اخر دو في هو 109 اذا كينتقل بواحد يعني لا فالور دو با ديال ارقام هي واحد دونك ملي غنبغيو نكريو ان نوفو دو في خصنا نعطيو النمره دو ديبار هي 100 مثلا على حسب المثال هذا اللي خدمته داكوغ غادي نسجل وغادي نسد لا روكيت ديالي دابا غنكري الفورمولير ديالي ديتاي ديال بي ال باردون ديتاي دو في دونك غادي نختار موديل ديال ديتاي دو بي سي اللي خدمته اخر مره اس اف ديتاي بي سي اولا الاس اف ديتاي بي ال راه بحال المهم خذوا اللي يعجبكم انا ناخذ هذا الاخراني غادي نكليكي عليه باليمين وغادي ندير كوبيي سو فورمولير ديتاي دو بي سي عاوتاني كليكي عليه باليمين وندير كليكي على كولي دونك يعطيني الاسم دونك غنمسح هاد كوبي 2 وغادي نكليكي في الاخر ونمسح هاد بي سي ونكتب بلاصتو دو في دونك جو كليك سور اوكي او تكريا هي لو سو فورمولير او الفورمولير تابولار الشكل دونك الا مشيتو هنا تلقاو الا فتحتو دوبل كليك راه نورمالمون راه هو نفسه ديال ديتاي دو بون كومون مي هاد لو سو فورمولير هذا خصني نربطو مع لا روكيت ديالي الاخرانيه هي هاد لا روكيت ديال ديتاي دو في دونك غنعاود نفتح هاد الفورمولير بالمود كرياسيون افيشاج مود كرياسيون دونك غنجي اول شيء غنبدا به هو غنكليكي في هاد لو كوان باليمين اولا بدوبل كليكي باليمين غادي نلقى feuille de propriété de formulaire donc propriété de formulaire غنمشي l'onglet tout وغادي نبدل له لا سورس اذا لا سورس فيه ار ديتاي بي سي غادي نختار من لا ليست ار ديتاي دو في صافي وغادي نلاحظ بان كاين بعض لي شون ما تعرفوش لان هذا ما كاينش في لا روكيت ديتاي دو في اذا غنبدا باول شيء غنبدل الاسم العناوين نبدا بلو تيتر الفوقاني ديتاي دو بون كوموند غنرجعها ديتاي دو في اي انتري
دونك نقص شي شويه من هذا مثلا قد هكا. هذه ترجع ايدي دو في، دونك ترجع لو تيتر ديال ايدي دو في اونطري. نزيد نكبر شي شويه باش يبان ليا لو تيتر. تري بيان. وهذه غنبدلها لا سورس والاسم. دونك غنكليكي على اي دي بي سي هاد اللي في الديتاي يعني لو شون. الوغ هنا في لونغلي في لا في دو بروبريتي في لونغلي توت عندنا سورس، تنبداو بسورس كونترول كنبدلوها هو اي دي دو في. هذا اللي تيخرج لي هنا كنكليكي عليه باليمين كندير كوبيي، كنعاود نكوليه في لو نون، كنكليكي في لو نون في لا بروبريتي نون، كليكي باليمين وكندير كولي. خص يكونوا بحال في الاسم من الاحسن. ما تنساوش هادو راه كنا درنا لهم اخر مره، حيدنا فرويناه درنا له الفروياج. الا مشيتي لونغلي دوني غتلقى بانه فرويي وي ولاكتيفاسيون ديالو نو، يعني ما فيش فيه الفروياج، يعني ما يمكنش شي واحد يموديفيه. زائد لاكتيفاسيون يعني ما يمكنش يتحط فيه الكرسور. داكور. لاكتيفاسيون نو يعني ما عنديش حق نبوزيسيوني لو كورسور. هنا حتى بالنسبه لهذا راه ديجا فيه لا ليست ما نحتاج نعاود نكريها. نفس الشيء بالنسبه لديزينياسيون اللي كليكيتو فيها تلقاو فيها فروي وي واكتيفي نو. دونك كاين بعض لي شون اخرين ما تعرفوش. دونك كاين هذا الكونتيتي حيت هذا فيه الكونتيتي ديال بون كوموند غنكليكيو فيه. دونك هو هذا. دونك غنمشيو لونغلي توت. دونك سورس كونترول غترجع كونتيتي دو في. دونك on clique les باليمين copier on coller هنا في لو نون بوطون دروا coller. بري داشا حتى هو غادي نبدلو الكونترول في سورس كونترول غنردها بري دو في بي يو دو في وغندير له copier بوطون دروا on coller في لو نون. فوالا تري بيان. نساوش بان هاد لو شون كونتيتي انا نسيليكسيونيو بجوج بلا توش شيفت كونتيتي دو في اي بي يو دو في راني درت فيهم واحد ليفينمون ديال ابريماج. انا مشيتو لايفينمون ابريماج انه كي اكتواليزي ليا لا ليست، يعني فيما توقع شي تغيير ابري ميزاجور ديالهم، يعني كتبتي مثلا موديفيتي هاد لو شون هذا ولا هذا كي اكتواليزي ليا باش العمليه ديال الكالكول ديال التوتال هذه اللي كاين لتحت كتعاود تجدد التحديث ديالها. الا انا مشيتو هنا في ابريماج نقط تتابع راه كنت درت واحد لاكسيون سميتها اكتواليزي. داكور. باش نذكركم وصافي انغوجيستري اي جو فيرم. اذا العمليه نشوفوا النتيجه ديالها. نجيب هذا شي شويه هنا مثلا اي جو كليك سور انغوجيستري افيشاج مود فورمولير. كما كتلاحظوا ها هو دو في ديالي ها هو ديجا عطاني لي فالور ديال اي دي دو في مرتبين تنازليين يعني اون اوردر ديكروسون. هنا كاينه لا كونتيتي، هنا ريفيرونس دارتيكل. دونك الا كليكيت هنا دونك يعطيني باش نختار. دونك هذه كانت هي هذه. الا اختاريت شي وحده اخرى تلاحظوا اختار اي وحده اخرى هنا تلاحظوا ديزينياسيون و الطوط تي في ديزينياسيون كتبدل. الا كليكيت على شي هذا كما كتلاحظوا هي ديزينياسيون تشونجات. غادي نلغي اشاب باش نخلي لانفورماسيون قديمه. اذا غادي نسجل سي بيان. حتى البوطون سوبريمي راه باقي مخدام لان ما موديفيتش. الا كليكيت على سوبريمي سي جو كليك سور وي راه غادي سوبريمي. دونك ما غاديش نسوبريمي غندير نو. حتى بالنسبه لي كالكول هادو كان وقع واحد المشكل ديال كما كتلاحظوا. دونك غنصحو هذا التوتال اللي تيكون هنا خصهم يكونوا اليني مع هادو. دونك سي تري سامبل. غنرجع للمود كرياسيون افيشاج مود كرياسيون جاو عوجين شي شويه. دونك هذا ديكالا على هذا غنسيليكسيوني هذا مع هذا يعني هادو اللي لتحت هذا خاص بالتي تي سي. دونك سيليكسيون بجوج كليكي باليمين كنلقاو لا كوموند اليني نديرو ادروات. دونك هي جات ادروات. نفس الشيء بالنسبه للمونطون تي في ها هو كليك دروا اليني ادروات. هذا مع هذا عاوتاني بوطون دروا اليني ادروات. قال لي التوتال مع الطوط تي في نسيليكسيونيهم هادو بجوج. دونك بوطون دروا اليني ادروات. فوالا سي بيان. الا كليكيت على انغيستري ومشيت للمود فورمولير اذا ها هما جاو اليني باش نغاردي لا كونسيبسيون تكون مزيانه.
اذا على بركة الله كما شفتوا انا جي كريي لو سو فورمولار ديتا دو في اللي غنحتاجو في الفورمولار ديال اجو دو في هو اللي غيكون الفيديو المقبل ان شاء الله. يلا تبارك الله عليكم، بسلامة، حتى الحصة الجاية.